دودي موريس كامب بالانطلاقه السريعة للتطام، هون حلو كثير من موريس كامب. كامل الطباره يلعب يطلع بالطابه بالفحص break السريعة، بلال طباره بيروح باتجاه السالي all the way. بلال طباره لاعبي التضامن. علي فخر الدين هو يلي عم يدافع على ايبي، صعب كثير على ايبي دودي، انما ما في شيء صعب. لا خرس عم يتحضر من ناحية فريق بيبلوس. ايرفن موريس عم يسلم جاد خليل اللي بياخذ المحاولة الثلاثية وعم بينجح فيها جاد خليل. ببطولة لبنان كلاي تاكر منه لعند رودريغ عقل، ايضا جاي يونغ بلاد بيضرب من برا يا جاي يا يونغ بلاد. ارقام lefty للاعبنا اللبناني ايرفن موريس بياخذ المحاولة من برا وبيسجل. بحاول يعمل ال help موريس كامب على رودريغ تبع يخلوه يطلعوا الطابة، انما ايبي دودي قادر يطير. ايضا من ناحية فريق بيبلوس حاليا فريد ابو جوده عم يلعب على جاي يونغ بلاد، حلو كثير من الابو جوده بوجود جاي يونغ بلاد. بالوقت يلي الطباره عم يسلم موريس كامب، شو steal جديد مع جاي يونغ بلاد، show time على اعلى مستوى. بيروح على ال baseline بحط عند بلال طباره بال open shot على 3 points. بلال طباره عم يقدم. رودريغ اخر 5 ثواني 4 ثواني، العموري بيروح على ال baseline وبيطلع على السلة وبيسجل. العموري عم يعملوا switch بال defense، كانوا لاعبين التضامن، ان بلال طباره مأخر كثير على كلي. ايرفن موريس هو اللي عم يراقب رودريغ حاليا. جاد خليل بوصل على كلي تاكر، مأخر يا جاد. منه in shape هربرت هيل ليلعب وقت كثير بالمباريات، انما كلاي تايس مثل ايبي الدودي وعلي كنعان. بالوقت يلي موريس كامب aggressive كثير عم يكون تحت السلة، بلاقي مجددا علي كنعان منه لعند كلاي تاكر. لا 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 يا كلاي تاكر. جاي يونغ بلاد بحطها لعند كلاي تاكر يلي عم ياخذ ايضا الشوطه كثير كبير على rebound، عم يحسب التضامن مع جاد خليل يلي بيروح بال fast break منه لعند موريس كامب، حلوة كثير من جاد. تبديلين عم يحضرهم مع المدرب نيداد فوتشينيتش. ايرفن موريس عم يسجل نقطة 18 بشكل سريع مع جاي يونغ بلاد. جاي جاي بيطلع على ال baseline وبيسجل جاي يونغ. جاي جاي باخر ثواني ال quarter الثالث عم يطلع على السلة وعم بيسجل. ايبن دودي باقي المباريات كلها كان عم بيكون عنده double double. بالوقت يلي كلاي تاكر عم يسجل 24 نقطة. بلال طباره منه لعند جاد خليل بياخذ الشوطه من برا وبيسجل جاد خليل. للاعبين الخبرة يعني باستثناء روني فهد وعلي فخر الدين. بالوقت يلي بلال طباره عم يعمل. خليل هو يلي عم يطلع بالطابه، جاد بحطها لعند الحادي، يا سهلة جدا بال dunk. كيف ما توفق بمحاولته بالوقت يلي الطبار عم يسجل. موريس كامب man to man defense من بيبلوس، بالوقت يلي موريس كامب ما عم يتوقف.